السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون مليحة. اليوم جبت لكم هذا le produit magique gel. هذا فيه بزاف استعمالات، فيه 7 تاع الاستعمالات. شوفوا فيه هنا تقدروا تغسلوا به السبابيل تاع لافابو تاع la cuisine، فيه تاني تاع ال salle de bain، كلشي تقدروا تغسلوا به les tapis، الكيزان تاعكم، les cuisinières et tout، المواعين تاعكم، المقالي، كلشي تقدروا تغسلوا به، حتى المواعين normal تقدروا تغسلوهم. و surtout انا استعملته بزاف في التجفاف، عندي هذاك البيدو هذاك اللي فيه شرشوبه et tout، نديره في المطابخ يخلي الدار تفحفح. تقدروا ديروه ثاني بشرشوبه في الحيطان، تغسلوا الحيطان، ديروه في الفريجيدير، فيه بزاف استعمالات. و surtout le prix تاعه ماشي غالي، يدير 28000 حتى ل 30000، والريحه تهبل وما فيهش غير هاد الريحة، هاد ال bleu، فيه ال rose، فيه ال vert، فيه ال noir، فيه الموف. انا هاد الخطرة جبت ال bleu وغادي نعاود نجيب ال rose، parce que ال bleu ريحه كيما تعرفوا ريحه ال océan هكا، ريحه النقا هكا، وال rose ريحه les roses. donc هذا بزاف يهبل. شوفوا كيفاش داير من الداخل، شوفوا نحلها لكم، ها هو شوفوا كيفاش داير من الداخل. تجي فيه هاد المغيرفه هكا، اي وترفدو مغرف كيما هكا. وماذا بيكم كي ديروه، ديروه toujours في الما حامي يرغون. والريحه déjà دوك حليته واحد الريحة بزاف ريحه شابه. تقدروا تستعملوه في بزاف صوالح، تخلوه في la cuisine تاعكم وتستعملوه. donc بعيدا على ال produit تاع ال cosmétique et tout، هاد الايامات essayé باش نحط لكم صوالح ينفعوكم في هاد la période اللي نقو فيها الديار تاعنا، بما انه شهر رمضان راه داخل علينا، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. Donc نسحقوا بزاف هاد les produits تاع النقا. donc مازال نزيد نحط لكم les produits ونزيد نحط لكم les préparations تاوعي تاع رمضان والمشتريات تاوعي اللي شريتهم كاع لهاد le mois ان شاء الله. وتهلاو في رواحكم، ما تنسوش ديروا les j'aime و abonnez، وفي فيديو ان شاء الله جديدة. مع السلامة.